هلا، وشلونكم؟ شخباركم؟ طبعا اليوم محضرين لكم مقلب يعني فوق الخطير، مثل ما تشوفون منظرنا يعني مبين. فطبعا امي هسه يم عمتي، تمام؟ وسالي تريد تمنتج الفيديو مالتها. سالي يم كلهم من بيت عمتي، فسالي راح تقول لامي: روحي انت جيبي اللابتوب، لانه هي مريضه وما تقدر تجي. فامي راح تجي عم تاخذ اللابتوب، فانا وطه شو محضرين لها؟ محضرينها انه راح تجي راح تلقى ويانا بنات، تمام؟ وجايبين يعني مشروبات وما ادري شنو، بعد تعرفون هاي الاجواء مال مرقية. مفتهمين قصدي. المهم ما علينا، فجاهزين نبتدي المقلب؟ يلا. طبعا يا جماعه، مثل ما شايفين جبنا مشروب شعير اسمه فيروز بمصر عندنا، تمام؟ فراح هو يعني شنو مثل الكحول عباله، راح نسوي هيجي. طبعا طه مشاركني بهاي الجريمه. يا جماعه، لا عبالكم موضوع سهل، ترى الموضوع ابد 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 مو سهل. انه برمضان، انتم متخيلين الموضوع ايش قد؟ يعني انا خايف حرفيا، انا مرعوب من الموضوع، بس انتم تعرفون دائما احب المخاطره واحب نسوي اشياء تودينا بمصيبه. فهسه شنو؟ راح نصب القلاصات. لك هو صدق مالك كحل. استغفر الله. استغفر الله. مرقية. المهم تعالوا نخلي ثلج عمود يبين شنو الموضوع جريء اكثر. عبالك واحد خبراني بالموضوع. بسرعة بسرعة. طبعا هي منتظر سالي تدز لي رساله تقول لي انها جاي، هي قريبه مو بعيده من عندنا، تمام؟ فمجرد ما راح تدز لي رساله حنقول شنو؟ اقول لك ها. ليش ما نسوي الموضوع بيه اكشن اكثر؟ زي؟ نجيب حمره نحطها هنا. تعالوا اقتربوا. كل الشيطان. طبعا يا جماعه، طبعا نحط له حمره، نحط له حمره بقصته. ما ادري شو الفكره، بس عجبتني بقصته. هموت يا جماعة. مبينه هسه بوسه؟ حلوة بو. طلعت خبره انا يا جماعة الصراحة. انا طبعا ما يصير احط حمره، لان انا هسه المفروض كنت اطلع من الحمام ماخذ دوش والسوالف. ترى انا كل ما يا جماعه، أنا ترى حيل متحمس بس حيل خايف راح يصير. يلا خلينا نحضر باقي الاشياء. دنيا راح تموتنا والله. راح تموتنا فعلا يا جماعه، انا متاكد انها راح تموتنا وراح ناكل شلاليق وما ادري ايش، بس انا صدق خايف يا جماعه. فتعالوا هسه خلينا نوزع الكاميرات كل مكان بالبيت عم شنو. بس يلا هذا يا جماعه، انتم متخيلين المشكله الاكبر شنو؟ ان احنا مسوين السالفه بغرفه امي، يعني من راح تجي من برا راح تجي على غرفتها قبل، عبالها احنا مدخلين بنا. فما نسوي لها، جبنا رجلين نتلزمها، اكو واحد يعني اكو واحده. طبعا يا جماعه، هسه سالي دزت لي رساله، قالت لي امي قدامها بالضبط تقريبا 5 دقائق وراح توصل، تمام؟ فخليكم جاهزين ويانا. كاميرا اثنين. اليوم راح اشبع كتلي. احنا نتفشخ. قال. لا تجيب اللابتوب بسرعة. الو. عارفة. ايه ده؟ هو انتوا بالبيت شو تسوون؟ هو يعني مو على اساس من قهوة وتجون علينا للبيت؟ ما هو جينا قلنا نريحنا شوي. تعالى كده، تعالى بس شوي. في؟ هاي شنو ضربة؟ شنو هاي قصدك؟ هنا؟ ايه. ماكو شيء. هاي بقصدك شبيك خايف شبيك؟ مفيش حاجة والله. هاي بقصدك شنو؟ والله هاي هاي. والله ما في حاجة، في ايه؟ ما تخوفنيش. صدمة كبيرة. هاي شنو؟ أعشاب طبيعية. هاي شنو؟ ده عصير. هاي القلم الحمر هذا شنو؟ هاي شنو؟ وين مصطفى؟ بجد والله. مصطفى. اعمل نفسك ميت، اعمل نفسك ميت. هاي شنو مصطفى؟ يمه جابك. وخر وخر وخر، بعد ما اريد اصيح بس على تعالي مود شنو؟ الناس. زين انت جابك. لحظه. زين ايه شو صار؟ انا قلت لها بلاش البيت، صح؟ هسه تصبر يا بيت انت، هو شو على اساس اكو شيء صاير؟ بلاش البيت. ماما زين بس قاعدي. هاي اكو هنا خمره. هاي عصير مو خمره. عصير عليها حمرة. حمرة ايش؟ هاي حمرة، انتم تحطون حمرة؟ سؤال يعني. وين الحمرة؟ وريني يلا. وريني وين الحمرة؟ هاي شنو هاي؟ هاي زين بس اصبري اصبري عوفي شنو عوفي. ليش لابس هيك؟ شنو مثل النسوان؟ شنو هاي؟ شنو حاطه خاوله على راسك؟ شنو بدي اسبح؟ ها؟ شو بدي اسبح ترى؟ زين بس خليني احكي هسه، ايش بيش ترى انت متردني وخوفتني اهدي. تجيب وحده إيه. للبيت. وين وحده؟ وين ماكو ما جايب وحداني. ولك تجيب بيت اهلك. ما حصلش. وبرمضان. لا لا لا. برمضان زين بس حمرة. لا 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 لا. زين إيه؟ زين okay انا كان غلطان. خفت من الله اذا ما تخاف من امك. اذا ما لك احترام انت وهذا كان خفتوا من الله. زين انا غلطان. كان قلتوا رمضان. زين انا 100 مرة قلت لكم أنا غلطان. عندكم خوات. انا غلطان. قلت لك عندكم خوات، لا تخونوا يا بنات العالم. العالم. العالم فضحنا. تعالي طلعي. انا غلطان. صوتهم. هسه طلعها. طلعها. راح اطلعها طلعها طلعها. اهدي اهدي يما هسه اهدي. يمه يمه اعطيني التليفون. والله العظيم اصحابي. اصحابي اصحابي اهدي اهدي يلا يلا. اهدي اهدي لا يما. روح على ديك، روح على ديك، روح على ديك. طه روح على ديك. وشي اهدي. وينها؟ هي مين؟ هي مين بس؟ هي مين؟ هي مين؟ ده مقلب والله والله. والله مقلب والله. لا والله والله ما اطلع ما اطلع يا محمد ما اطلع. انت تعرفي عنا كده؟ انت تعرفي عننا كده يا دودو؟ تصدق مقلب هذا؟ والله مقلب. بطل ازعل بطل. بطل. يا بطل، ايه اللي حصل لك يا بطوط؟ يا لهوي بطه ماتت. يا خلاصي. انا بطل شلون جبت لك بطل عشان وبطه بتجيب لها الحلل. والله عمي ظهر لي والله ظهر. تجيب لها الصينية تضربنا. الله يعطيكم العافية ان شاء الله. تجيب لها الصينية تضربنا. ماشي. والله مغالب يشبع ظهرنا تعوض. ضحكين طبعا ضحكين فلشت البيت. يمه يا ظهري انا هاي عزام ظهر. يا عزام ظهر. والقران شفت ايش سويت؟ سود علي طاقة الطاوة تقتلنا ودخلت بالطاوة على البنية. لا لا احلى شيء، لا احلى شيء انا قاعد اقول لكم احلى شيء جابت الطاوه الي وبعدين راحت جابت النفس الصينية. واو والله العظيم يعني بطه صدق ظهر والله ما استغني عنك العمر كله. حياتي كلها مشبع طنكة مثل هاي. زين انت شنو جاب بالك تسوي هيك؟ يعني قاعدين فارغين انا هذا الشخص ما ورانا منو شيء. زين شلون عرفتوا انا جاية؟ والله منك انا شلون عرفت؟ سالي. شرفها؟ سالي صديقتي بالخطط الشرسة بس ف ودي احكي وياها من على تجي. مود هيك. زين والله زين بعد يعني وضع نفسه اول شيء بالشبهات. لا اول شيء انت تعرفين احنا برمضان، هاي اول شيء يعني احنا برمضان. يعني إزاي إنه ما بقى؟ رمضان. ثاني شيء أنا احنا انت تثقين بي، يعني احنا بيناتنا ثقة بس سوالف، يعني اكيد ما راح اجيب. ده كان والله كنت مصدومة، بس اباوع يعني مصدومة بيني وبين نفسي انه معقولة طه ومصطفى هيك يسوون؟ مو المشكلة احنا مربينهم ونعرف شنو اخلاقهم. يعني انا معلمه مصطفى دائما طول عمرك مصطفى لا تخطئ لان عندك اخت، فمستحيل يخطئ هيك. والنوبه وين يخطئ؟ ببيتنا والنوبه بغرفتي. يعني ماكو اكثر من هيك حقارة وسخافه. كل اللي غيظها ان هي بغرفتها. اي مو الابن اللي يتصرف بهالطريقة هذه، يعني هذا انسان مو محترم جدا والله. بس شلوني؟ تعبتينا. شلوني؟ والله انتم تعبتوني خليتوا قلبي يدق، شنو كل يوم يا مقلب اذيتوني والله. مو لان ترى. مسافر يما يعني بعد فترة، فاكيد اشبعك مقالب مني على مود قبل لا ليش اسافر. حبيبي هيك على مود ازهق واقول لك روح؟ اي بالضبط، بعدين تزهقين وتقولي لي سافر. المهم يا جماعة طبعا احنا وصلنا لنهاية الحلقة وما في حيل اكمل حكي وحقال، والله تعبان ما شباب في. كتل شباب كتل تستاهلون. شبعنا كتل. وهذا شنو بايستك بقصتك؟ اخوها الكبير. متدينه. حبايبي، طبعا ما كنت متوقعه انه يسوون فيها هيجي مقلب، بس صدق عاشت ايديكم ومشيتوا عليه وضبطتوا كل شيء، كل شيء كانوا مضبطين. ضبطت خوش كتلبي انت وهاي. بطة حياتي، انت بعد حزام ظهري، انت بعد وين ما اروح اخذك وياي، اسد وياي اسد. فيا حبايبي، اذا عجبكم هذا المقلب واذا عجبكم اكثر انه اني اسوي بيهم مقلب ارجع لهم، وصلوا هذا الفيديو 50,000 like، واوعدكم اسوي مقلب العالم كله يظل يحكي بيه، مقلب مقلب، ماشي؟ ويلا اللي هنا ونقول لكم اني وبطه، bye bye.